صباح الخير، كيف كان أصدقائي؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بألف خير صحة يا رب. اشتقت لكن كتير هيك كومايات ورجعت لكن فيديو جديد. أصدقائي، كل سنة 21 آذار نحتفل بعيدنا الأكراد، عيد نوروز. كل عام وأنتم بألف خير يا رب. فيديو اليوم رح أشارك معكم تحضيراتي للعيد من مكياجي وملابسي. يا جماعة ملابسي رح يكون زي كردي. okay اصدقائي، وقبل ما نبلش فيديو اليوم، لكل حدا جديد معنا بتمنى تشتركوا بالقناة، تحطوا like للفيديو، فعلوا زر الجرس مشان دايما يوصلكن اشعار كل ما بنزل فيديو جديد على قناتي. وهلا خلينا نبلش فيديو اليوم، let's go. اصدقائي، اول شي نحط كريم ترطيب تبعنا. انتو حطوا كريم ترطيب اللي انتو متعودين عليه دائما. وهلا تنحط كريم اساس على بشرتنا، وانا بستعمل كريم من ماركة ريفيال رقم 3. هلا ب beauty blender رح نعمل هيك طبطبات عليها. وهلا احط concealer من ماركة Essence تحت عيوني. ورح اعمل هيك طبطبات خفيفة عليها باصبعتي. وهلا اخطط حواجبي، وانا عم بستعمل قلم من ماركة ريفيال، لون بني متوسط. وهلا احط مسكرة على حواجبي. هاي مسكرة اشتريتها من محل دوكلاس، وكمان لون بني متوسط. شوفوا أصدقائي، رسمة حواجبنا تطلع كتير حلوة، كأنه نحن عاملين تاتو لحواجبنا. هلا أحط بودرة خدود على خدودي، وأنا عم بستعمل هاي بودرة من ماركة Essence، ولونها شوفوا مموج بين لون ذهبي وكمان بني، كتير حلو هذا اللون يا جماعة. رح استخدم هذا اللون الأبيض اللي بيلمع، وبهاي فرشاي هون تعطي لمعة كتير حلوة. وكمان أحط على أنفي، وكمان شوي هون. شوفوا عملت هيك أول شي حد باللون الأسود. أصدقائي، وهلا بهاي الفرشاية رح نعمل هيك حركات دائرية. رح أحط هذا اللون الأخضر الغامق، بهاي الفرشاية رح أحطها تحت عيوني. أصدقائي، وهلا هذا اللون ذهبي، بهاي الفرشاية رح أحط فوق الظل الأخضر مشان يلمع. أصدقائي، وهلا طحت هدول رموش على رموشي وبرجع لكم مرة ثانية. أصدقائي، وهلا طحت مسكرة على رموشي، بستعمل مسكرة من ماركة Essence. أصدقائي، وحطيت هاي حمرة على شفايفي لون بني، شوفوا لونها كثير حلو. okay اصدقائي، ومثل ما عم تشوفوا خلصت من مكياجي. بتمنى تحطوا لي بالتعليقات انتو شو رايكن. وهلا البس فستاني، هو زي كردي، وراح افرجيكن ال look الاخير. اصدقائي، هذا هو ال look الاخير. بتمنى تحطوا لي بالتعليقات شو رايكن بفستاني.